لازم تبقوا عارفين ان الهيستوري تيكينج اللي انتوا بتاخدوه كل يوم في الراوند ده ايه الايديا يعني احنا ليه بناخد الهيستوري من العيان اللي عنده انفكشن؟ بالظبط لازم ابص للبيشنت اللي جاي لي اكنه بازل. كل حاجه باخدها من الهيستوري او باخدها من الاكزامينشن بكمل بيها قطعه على بازل فيها لغايه ما اعرف في الاخر احل المشكله بان انا اوصل لتشخيص بتاع العيان. سبيشالي احنا بنشتغل في بلد الريسورسز بتاعتها قليله فما عندناش الجادجمنت بتاعت ان انا بقى لازم اقعد اعمل واسمع من العيان واكشف عليه. عيان شست اعمل له كل الانفستيجيشن بتاعت الشست، اول ما يخش يقول لي بيكح اعمل له تشست اكس راي واعمل له سي تي واعمل له بالمونري فانكشن تيست. احنا ما عندناش الفاسيلتيز ان احنا نعمل كده، فاحنا بنعتمد على امكانياتنا الشخصيه، مش طريقتنا ان احنا ناخد الهيستوري، مش طريقتنا ان احنا نعمل اكزامينشن، ان احنا نطلب فيري ليميتد اماونت اوف انفستيجيشنز نوصل ليها للدايجنوستس. anyway انتوا بتاخدوا كل يوم في الهيستوري في الكلينيكال راوند لازم تبقوا عارفين ان لما باجي اكتب البريزنت هيستوري بعد ما بعمل اناليسيس اوف ذا بيشنتس كومبلينت في حاجه اسمها سيمتوماتولوجي بتاعت افري سيستم انتوا بتاخدوه في الكلينيكال اكزامينشن. السيمتوماتولوجي دي انا العيان بيقول لي بعض السيمتومز بتاعتها بس في حاجات العيان مش بيقولها انا لازم اساله عليها ولازم ابوينت اوت في البريزنت هيستوري سواء كان بوزيتيف او نيجاتيف. فده بس الجنرال فريم بتاع السيمتوماتولوجي اوف ا تشست بيشنت and patient get complaining of a chest اللي هم ايه؟ عايزين نحاول نربطهم ببعض بطريقه لطيفه بحيث ان احنا ما نبقاش مضطرين نحفظ يبقوا اوتوماتيك واحنا بنسال العيان في بالنا يعني. ده most common symptom اللي تقول لك ان العيان ده chest is cough طبعا اي عيان بيكح اول حاجه بفكر فيها هو عنده chest. اول سؤال اساله لنفسي هو بيكح دراي كف ولا productive cough؟ يبقى اكيد تاني symptom هسال عليه expectoration. طب لو البرودكتيف كاف بتجيب فيها شويه بلاد بقى هيموبتسيس. طيب لو الكحه دي عملت شويه تشست بين او كان معاها ويزز او كان معاها ديسنيا كده خلصنا التشست باللوجيك من غير ما نبقى حاسين اي حاجه يبقى كاف اكسبكتوريشن هيموبتسيس تشست بين اند ديسنيا كده خلصنا البين تشست سيمبتومز. امال الاربع حاجات اللي دول ايه اهميتهم ان انا اسال عليهم في عيان جاي بريزنتنج تشست دي حاجه. والحاجه الثانيه ان دول بيمثلوا كومبليكيشنز معينه. حضراتكم بعد ما بتخلصوا الشيت لازم تكتبوا في الاخر البروفيشنال دايجنوستس بتاعكم ده بيبقى fulfilling more than one point etiological diagnosis pathological diagnosis ولازم تقولوا functional diagnosis يعني العيان بتاعكم compensated ولا decompensated. فانا لو العيان بتاعي عنده corporal pulmonary and right side heart failure او عنده respiratory failure ده معناه ان this is a decompensated patient. يعني انتوا الحاله اللي عليكم في الشست سنه 5 هو السي او بي دي. فعيان السي او بي دي لازم حضرتك لما تيجي في الامتحان تقول لي دايجنوزس تقول لي ده كومبنسيتد او دي كومبنسيتد. تو تايبس اوف دي كومبنسيشن اللي موجودين يا اما يبقى تشست دي كومبنسيشن فور ريسبيراتوري فيلير يا اما يبقى رايت سايد هارت فيلير اللي هو كوربال. طبعا التوكسيميا دي بتسبيفاي ان العيان عنده انفكشن يعني ده ايتيولوجيكال دايجنوزس. والبريشر سيمبتومز ده حاجه اسمها ميتاستاسيس سيندروم ان العيان يبقى عنده ميتاستاسيس ليف نودز تعمل له كومبريشن فيشتكي بديسفيشيا وديسنيا وحاجات ثانيه. يبقى الملخص ان كل السيمبتومز دي لازم في البيرسونال هيستوري بتاعت الشست نذكرها سواء العيان قالها او ما قالهاش سواء بوزيتيف او نيجاتيف عن العيان. كف اشمعنى هنتكلم عن الكف؟ زي ما انتم شايفين كده الكف ده از ذا موست يونيفرسال سيمبتوم. يعني نادرا جدا لما تلاقوا حد مفيش حد فيكم من اللي قاعدين هنا في المدرج ما جابوش كحه في وقت من الاوقات سواء كان ميل او فيميل تشايلد او ادلت بور او ريتش كل الناس بتكح حتى لو كان سو فيمس زي بيري كلينتون برضه ممكن يجيله كف في البابليك. What's the definition of كف؟ كل واحد فيكم كده يفكر لما بيجي يكح بيعمل احنا النهارده عايزين نفهم مش عايزين نفهم. انا لما باجي اكح بقعد كده كحه ايه طب كده برافو عليك. لا ده لسه هنتكلم ايه definition of cough؟ Cough is an explosive expiration. It's an expiratory act, not an expiratory act. Expiration, explosive expiration. ايه اهميتها؟ ليه كلنا بيجي لنا كف اثار فاتح او ضعيف؟ مع ان مش كلنا بيجي لنا ديسنيا مثلا، مش كلنا بيجي لنا تشست بين. لان هو بروتكتيف ميكانيزم، هو ربنا عمله لنا عشان يحمي التريكي برونكيال تري بتاعتنا عشان لو دخل اي فورن بادي او كان في سكريشن ما يعملش اوبستراكشن ويجي عليه سكريتري انفكشن
على طول اطلعه. فإتس a protective mechanism. فعشان كده موجود عندنا كلنا it's a normal protective mechanism. طبعا ما بيبقى exaggerated بيبقى pathology بس it's a normal physiological protective mechanism. اوكي؟ بما انه protective mechanism يبقى it's a reflex. مش كل protective mechanisms دي reflexes من الفسيولوجي بقى. الريفلكس ده بيتكون من ايه؟ receptors, afferent, center, efferent عشان يحصل بعد كده الريسبونس مش كده؟ الريسبونس. فتوقعوا يعني الريسبتورز بتاعت الكف ريفلكس تكون موجوده فين؟ في البونكاي فين كمان؟ فاكر ايه كمان؟ الفيراي مثلا ايه كمان؟ كل التريك برونكيال تريك ستارتنج من النوز لغايه ما اوصل لغايه الالفيلاي كل دي ريسبتورز فور ذا كف ريفلكس لان احنا اتفقنا ان ده بروتكتيف لو دخل لي اي فورم بادي عمل لي اريتيشن انا عايز على طول اعمل كف ريفلكس. طب اكتبهم ازاي؟ يعني لو جالي في الامتحان او جالي سؤال الام سي كيو في الامتحان اللي بتعملوه في اخر الراوند هكتب ريسبتورز اسمها ايه ريسبتورز؟ هكتب هي سبلايد ويتش نيرفز. فالافرنس في الريسبتورز سبلايد الترايجيمينال وجلوسوفارنجيال وسوبيريور فارنجيال والفينس. بصوا الكف ريفلكس مهم ازاي؟ في 4 نيرفز هم اللي بياخدوا الستيمولس يودوها للكف سنتر اللي موجود في الميدالة. لما يوصل للكف سنتر اللي موجود في الميدالة ان انا عندي فاير بادي انا عايز بسرعه الحق اعمل الكف ميكانيزم ينزل الديفرنت في الريكارنت لارنجال نيرفز والسبايكال نيرفز. اوكي؟ اتفقنا خلاص كلنا على الكف ريفلكس. الميكانيزم بقى زي ما انتم شاطرين كده كلكم قلتوا الميكانيزم ده بيتكون من 3 ستابس. اول ستاب نمثل تاني الكف. انا باخد large volume of inspiration, large volume of air عشان اعمل بيه expansion لللنج up to 1 or 1.5 liters of air. اعمل expansion لللنج. طب ما انا اول ما اعمل expansion لللنج هيحصل passive recoil على طول والهواء يطلع. لا انا مش عايزاه يطلع، انا عايزه ازود البريشر جوه. فبعمل closure للجلوتس. ده اللي هو الانسبيراتوري فيز. باخد large volume of air واعمل closure of the glottis فkeep this large volume of air inside the lungs. طيب ما هو اللارج فوليوم ده ما يفضل موجود inside my lungs هو بنفس البريشر بتاعه، البريشر مش هيزيد. ايه اللي هيحصل يخليني افتح الجلوتس عشان اعمل كارف ريفلكس؟ لازم اضغط عليه بطريقه معينه عشان ازود البريشر جوه، لان انا خلاص دخلت لتر ونص هيفضلوا لتر ونص نفس البريشر بتاعه بتاع لتر ونص. ده يحولني للسكند ستيج اوف كف اللي اسمها الكومبريشن فيز. الكومبريشن فيز دي قبل ما نفهمها لازم نعرف ايه الماسلز اوف نورمال ريسبيريشن. فعايزه حضراتكم تقولوا لو انا في الامتحان بسالكم ايه الماسلز اوف نورمال ريستنج ريسبيريشن. كل مساله الطلبه يردوا على كل هذه الاجابات. الريسبيريشن يا جماعه is 2 processes inspiration expiration منظمين في الرابط. الانسبيريشن ده ليه حاجه، الانسبيريشن ده ليه حاجه خالص صح؟ ايه الماسلز اوف نورمال ريستنج انسبيريشن؟ ده فاهم صح؟ ده 85% وال 15% التانيين. الانتركوستالز. احنا عندنا internal intercostals واكسترنال intercostals. احنا اتفقنا النهارده مش هنحفظ، احنا هنفكر. انا في الانسبيريشن عايز اعمل ايه في اللنج؟ عايزها تصغر ولا عايزها تكبر؟ عايزها تكبر. يبقى عايزه اشد لبره ولا اشد لجوه؟ عايزه اشد لبره يبقى external intercostals. يبقى الماسل نورمال ريستنج انسبيريشن diaphragm and external intercostals. طب النورمال اكسبيريشن حد من هنا يرد عليا دول بيكلموني انتوا خاصين النورمال اكسبيريشن ايه الماسلز بتاعته؟ بس برافو عليك محدش وقعني. الاكسبيريشن is the passive process due to the passive recoil of the alveoli. طب ده النورمال ده الريستنج. طب لو انا عندي سي او بي دي او عندي برونكيال ازمه وعندي obstruction في الايرويز ببتدي اشغل حاجه اسمها الاكسسوري ماسلز اوف ريسبيريشن عشان تساعدني ان انا اقدر اعمل البروسيس اوف بريثنج. ايه هم الاكسسوري ماسلز اوف انسبيريشن؟ غير الدايفرام والاكسترنال بريكوس. سيرموستويدز، ستاتينياي، ترابيزياي، كل ده اوكي. طب الاكسبيريشن كان باسف. دلوقتي انا عايز افورس الاير اوتسايد ذا لانج. I want to squeeze the lung to force the air outside. against the obstruction. يبقى ايه الماسلز؟ الانترنال انتركوستالز الاهم منهم. عشان تعرفوا ايه الاهم منهم لازم تفتكروا من ايام الاناتومي الدايفرام كان شكله ايه. الريستنج بوزيشن بتاع الدايفرام بيبقى عامل كده
when it contracts بينزل كده. عشان كده contraction of the diaphragm بيكبر الفوليوم of the lung. عشان كده الdiaphragم هو اللي بيعمل الانسبيريشن. فانا عايزه اعمل العكس، انا عايزه فورس الاير بره، فعايزه ريلاكس الdiaphragm. ازاي افورس الdiaphragm to relax؟ ازود الانترا ابدومينال بريشر وتزق الdiaphragm. يبقى الابدومينال ماسلز هي اساس الاكسسوري ماسلز انسبيريشن. اللي هي عكس الdiaphragm مش هو الانسبيريشن، ده عكس الانسبيريشن. يبقى الابدومينال ماسلز والانترنال انتركوست. خلاص احنا كده فهمنا النورمال فيسيولوجي، نقدر نفهم بقى الكومبريشن فيه. فكرنا تاني، كنا بنتكلم في الميكانيزم اوف كف وعملنا خلاص الانسبيراتوري فيز، دخلنا فيري لارج فوليوم اوف اير انسايد اور لانج وقفلنا البلوكس تو تراك ذا اير انسايد. وعايزين دلوقتي نعمل ميكانيزم نزود البريشر انسايد ذا لانج. فهنزود البريشر بنفس الميكانيزم اللي كنا بنعمل بيه فورس اكسبيريشن. يبقى هنستخدم الابدومينال ماسل وهنستخدم الانترنال انتركوستلز علشان سكويز لللنج نقوم نزود قوي بريشر انسايد ذا لانج. البريشر بيزيد لدرجه انه بيوصل up to 100 ملم mercury، بيبقى فيه positive intrathoracid pressure. يعمل ايه بقى لما يزيد البريشر؟ البريشر عمال يزيد والدنيا مقفوله، يعمل ايه؟ يعمل forced opening of the glottis. sudden wide opening of the glottis. احنا زودنا قوي البريشر انسايد، فبقى الفرق بين البريشر انسايد والاتموسفيريك بريشر is very high. الديفرنس البريشر ده اللي بيعمل explosive expiration اللي هو الكف. يقوم يعمل dislodgement لاي foreign material او secretion موجوده في التريكي برونكيال تري، عشان كده it is a protective mechanism. ده بيحصل sudden wide opening of the vocal cords and the epiglottis. The large pressure difference push the trachea narrow with rapid flow rates بيعمل noisy expiration زي الكف. وkeep in mind ان الاير بيطلع بvelocity up to 100 miles per hour. ده diagram بس بيسمرايز الميكانيزم بتاع الاكسبيراتوري فيز. زي ما اتفقنا ان احنا بنكونتراكت الابدومينال ماسل contract الابدومينال ماسلز وبنكونتراكت الانترنال انتركوستلز فنزود البريشر ونفتح الفلوس. وده ميكانيزم علشان نراجع كل الميكانيزم بتاعته. اول حاجه respiratory phase خدت very large volume of air inside my lung, closure of the glottis, compression phase with contraction of the abdominal muscle, internal intercostals, increasing the pressure of the glottis and forced expansion. عرفنا definition of cuff، عرفنا البروتكتيف ميكانيزم، وعرفنا ايه الريفلكس الكف ريفلكس بيتكون من ايه والميكانيزم بتاعه. طب ايه اسباب الكف؟ ايه it's a very common symptom او كده؟ صح، اسبابه ايه بقى؟ اي حد يصدقكم في الامتحان يقول لكم اسباب اي حاجه صح، بس دي ممكن وممكن تقسيمه ثانيه انكم تمشوا بالباثولوجي. افتكروا الباثولوجي ايه الحاجات اللي كانت بتعمل ديزيز في الباثولوجي؟ يا inflammation يا irritation يا obstruction يا compression. هو بديهي كده تريكيو بروكيال في ايه تاني اللي يعمل فيها ديزيز؟ يا اما ايتم كده لازم تكون في كل الديزيز كوزز اوف انيمال اسمه انتروجينيك. يعني ايه انتروجينيك؟ دكتور انديوس بالظبط، انا اللي عملت كده في عيان او حد تاني وحش اللي عمل كده في عيان. خلاص؟ طب الاير واي انفلاميشن ايه اللي يعمل؟ او irritation ايه اللي يعمل اير واي irritation؟ ممكن foreign body smoking. اسهل من كده يا جماعه. اي اوضه حلوه او وحشه، يعني في ناس يقول لك انا لما بشم ريحه برفيوم جامده قوي بيسيبي بيسيح ببتدي اكح. يبقى اي اوضه، اي فيومز، اي اكسبوجر زي ايه؟ كلنا لما نسمع كلمه اكسبوجر نعتقد ان ده اوكيبيشن اكسبوجر. انت بتشتغل في مصنع الاسمنت ولا لا؟ لو ما بتشتغلش في مصنع الاسمنت يبقى هو ما عندوش اكسبوجر. اكسبوجر ده يحتمل اوكيوبيشن، يحتمل ريزيدنشال. يعني انا ممكن اتأثر في حته بتعرض فيها الاكسبوجر اكتر من حته ثانيه. ومش كل الاكسبوجر مصانع الاسمنت اللي موجوده في حلوان، في اكسبوجرز ثانيه كتير قوي. ليه؟ في ايتم في الجسم بص انا جايه اصلا شابتر بتعمل كده اسمه اوكيوبيشنال لانج ديزيز. في تخصص في الطب اسم بحاله اسمه اوكيوبيشنال ديزيز. فايه الاكسبوجرز الثانيه اللي ممكن تأفكت اللانج؟ لو انا مثلا ساكن في قريه ممكن ايه تايب اكسبوجر اللي اتعرض؟ الانسكتسايدز ديفينتلي، الانسكتسايدز دي حاجه قويه قوي. لو بشتغل في مصنع ادويه الانهيلد فيومز بتاعت الدراجز
اللي بتتعمل في مصانع الادويه دي ممكن تعمل اريتيشن. اقل انهيز حاجه ليها اوردر ممكن تعمل اريتيشن. طب ايه هو انفلاميشن؟ انا كاتبه انفكشن، طبعا الانفكشن ده كلنا هنتفق عليه. طب الازمه ايه رايك؟ تنفع ولا ما تنفعش؟ ربط الازمه يعني الريجيك رياكشن بيعمل ايه؟ بيعمل انفلاميشن، مش هو بيعمل انفلاماتوري ريسبونس. طب حد فيكم هيقول لي بس البرونكيال ازمه دي حاجه انترميتنت مش حاجه كونتينيوس. هل هي انترميتنت ولا كونتينيوس؟ حتى لو كانت سبيل يعني البرونكيال ازمه ككلينيكال سيندروم اتاكس كويس قوي كلينيكال، انما باثولوجيكالي الانفلاميشن ايرويز از كونتينيوس موجود طول الوقت. يعني حتى لو خدت عيان برونكيال ازمه ان بتوين اتاكس اكتشفت عليه لقيته كومبليتلي نورمال وعملت له بالمونري فانكشن لقيته كومبليتلي نورمال، لو خدت بايوبسي من الايرويز بتاعته هلاقي عنده الانفلاماتوري سيلز موجوده والاون جوينج انفلاميشن. لما بيحصل اكسسبيشن في الانفلاماتوري ريسبونس العيان يخش في كلينيكال اتاك. انما ان بتوين اتاكس الباثولوجي بتاع الانفلاميشن از present all the time. اوكي؟ airway infiltration يعني ما احنا وصلنا لها فوق كانت مهمه قوي فرق خلصنا في بالي. البي ان دي اختصار ايه؟ طبعا لا. احنا بقالنا مره في الدنيا دي. بوست نيزل ديسشارج. يعني ايه بوست نيزل ديسشارج؟ انتوا خدتوا ايه انتي السنه اللي فاتت مش كده؟ العيانين اللي عندهم ساينوسايتس عندهم بوست نيزل ديسشارج. ما تيجي تاخد منه هيستوري يقول لك انا عندي بلغم دايما لازق في زوري او في حلق الدكتور مش عارف اطلعه. شايفين الكومبلينت بتاعت الساينوسايتس غير الهابك يعني؟ طب احنا مالنا ومال البوست نيزل ديسشارج؟ ده في حته واحنا في حته ثانيه خالص. ماله مال اللنج يعني؟ صح؟ احنا متفقين ان الريسبتورز بتاعت الضغط فلاكس موجوده من اول النوز لغايه نص تحت لغايه الالفيولاي. فالبوست نيزل ديسشارج ده بينزل على اللارنكس وبينزل على التريكي برونكيال تري يعمل اريتيشن يخلي العيان عنده كف اول ذا تايم. ايه اهميتها؟ لان مهما اديت العيان ادويه اولا هكشف عليه هلاقي الشيست بتاعه كومبليتلي نورمال، عملوا تشست اكس راي هلاقيه كومبليتلي نورمال. انما العيان بيقول لي انا عماله الف على كل الدكاتره اللي في مصر يقولوا لي ادويه للكحه ويكتبوا لي مضاد حيوي وما بخفش، الكحه ما بتروحش لان انا مش بعالج الايتيولوجي. فلازم الواحد يسال العيان كويس قوي ويسمع من العيان هو بيشتكي من ايه. السر بتاع الدكتور الناجح اللي بيسمع العيان دايما بيقول لك الحل بتاع المشكله. لو سمعت العيان كويس هتعرف تشخص غلط. هو الفرق بين الدكتور شاطر والدكتور مش شاطر كلنا بنذاكر كده، كلنا حافظين نفس الادويه، بنكتب نفس الادويه. اللي بيسمع العيان كويس بيعرف يكتب له ايه يخفف ويتحسن. اهم حاجه في شغل ايفن اهم من الاكزامينشن، لان الهيستوري هي اللي بتدايركت انا هدور على ايه في الاكزامينشن. يعني انا دايما اقول للطلبه في الكلينيكال راوند لو انا داخل في اوضه ضلمه وقالوا لي دور على ازازه الميه بس ما فيش ضغط، انا بمد ايدي اشوف الحاجات اللي الكاركتر بتاعتها شفت ازازه الميه اطلعها معايا بره في اشوف هي دي ازازه الميه ولا لا. انما لو انا داخل الاوضه الضلمه بدور على ايه مش عارف، اعرف اطلع اي حاجه انا مش عارف ادور على ايه. فالهيستوري هو اللي بيقول لي انا بدور على اني سيستم واني ديزيز في السيستم ده اقوم اعرف اطلع الفاكتس. فايتس فيري امبورتنت. airway infiltration يعني ايه airway infiltration؟ لا النمونيا مش infiltration، النمونيا consolidation. لا infiltration ده في الايروايز نفسها زي مثلا زي filtrative diseases زي الساركويدوزس بيبقى في الميوكوزا بتاعت الايرواي نفسها بنعمل partial obstruction للايروايز. وكمبريسر طبعا ده بديهي lymph nodes او tumors او كده. طب امال ايه الالكتروجينيك؟ احنا قلنا الالكتروجينيك اللي هو دكتور انديوس، يعني حد دكتور تاني ادى للعيان دواء، الدواء ده المين سايد افكت بتاعه كف، فالعيان ده يشتكي بالكحه. ايه اشهر دواء بيعمل كده ان انا كده؟ ايز انهبيتورز صح؟ ليه؟ ليه بيعمل كده؟ كلنا عارفين انه بيعمل كده، ليه بيعمل كده؟ الايز ده هو الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم، شغلته انه بيكسر حاجه موجوده في اللنج اسمها سبستانس بي وبراديكاينيز. دي وظيفته في النورمال فيسيولوجي. لما انا بدي انهبيتورز الايز ده مش بيشتغل، فالبراديكاينيز والسبستانس بي بتزيد، هم دول اللي بيعملوا كف ريفلكس. اوكي؟ مش لازم نعمل كل التفاصيل دي، انا بقول لكم بس عشان يعني لو انتوا
تعرفوا التفسير يعني. انما the most common drug السايد افكت بتاعه كف is angiotensin converting enzyme inhibitors to the extent that ان العيان بيبقى بيشتكي بدراي كف نضطر نوقف له الدواء. طب احنا بندي الايس انهبيتور ده في مرض ايه؟ هايبرتنشن اكس دي كمان، هارت فيلير دي كمان. حاجه في الدايابيتس، حد عنده اي اقتراحات؟ الدايابيتس بقى في حاجه اسمها دايابيتس يعني يبقى عنده بروتينوريا او مايكرو البومينوريا. الايس انهبيتورز بتقلل المايكرو البومينوريا في الدايابيتس. فدي المين 3 انديكيشنز اللي بدي فيها ايس انهبيتورز. ودايما اكيد ان لو العيان جه يشتكي ان انا مضطر اغيره. طب اغيره وات ايفن ايه؟ هل انا عندي جروب اوف دراجز بتشتغل نفس الوظيفه بالظبط بس ما بتعملش فرق؟ الانجيوتنسين ريسبتور بلوكرز بتشتغل على نفس مش بتزود السبستنس دي والباتيكاين فمش بتعمل فرق. فلو العيان بتاعي كان انتولرنت للايس انهبيتورز وجاله دراي كاف اقدر ادي بدلها الانجيوتنسين. ونرجع تاني، انا عارفه انكم هتزهقوا انا عماله اقول نفس الكلام ده. اهميه الهيستوري. انا باخد هيستوري من عيان قال لي انه هايبرتنسن. طب خلاص ولا مين؟ ايه علاقه الهايبرتنشن اصلا بالجسم؟ حاجه ملهاش اي علاقه خالص يعني. او دايابيتك ولا ميني برضه. العيان بيقول لك انا بقالي 3 سنين بلف على كل الدكاتره اللي في مصر وخدت كل ادويه الكحه اللي في السوق، حتى الادويه الغاليه يا دكتور كحه ما بتروحش خالص. لان الكحه مش هتروح الا لما يروح في الدم. وانت بقى شاطر وسمعت فاضي بقى لسه دكتور صغير وعندك وقت تتكلم مع العيانين وكده، فسمعت ان هو بياخد ايس انهبيتورز. رحت موقف الايس انهبيتورز الكحه راحت. شوف بقى سمعتك انت في وسط كل قرايب العيان ده الدكتور الصغير ده عارف ان كل الاساتذه اللي في مصر ما عرفوش، هو اللي عرف يوقف لي الكحه. It's very important. طيب خلاص عرفنا يعني ايه كف وعرفنا الريفلكس بتاع الكف، ايه ايتيولوجي وايه الميكانيزم. طب الابروتش هو ده اللي بيجينا. احنا جايين النهارده نتكلم على كلينيكال ابروتش، احنا مالناش دعوه بالنظري، احنا بناخد فكره عن النظري عشان نعرف هاو تو ابروتش اور بيشنت. ابروتش ده اللي انتوا بتعملوه في الكلينيكال راوندز. انا دلوقتي هو البيشنت بتشتكي من ايه؟ بكح. هتسالوني ايه؟ ايه اول سؤال تاني؟ onset course duration طبعا دي اول حاجه. بعد كده لا ممكن بس اهم من كده يا جماعه انا بكح بتجيبي بلغم ولا لا؟ ده اول سؤال يعني. يبقى كف دراي كف او برودكتيف كف. اوكي؟ دي اهم حاجه. طبعا بعد onset course duration دراي كف ولا برودكتيف كف. طب انا طلعت بكح وبجيب سبيوتم هتسالوني ايه؟ ايه الاماونت اوف سبيوتم؟ هتسالوني انا جاهله ما بعرفش اقرا وقت. طب لازم يبقى بيني وبين العيان وحده قياس ثابته انا والعيان فاهمين مهما اختلف الكالتشرز والاديوكيشن بتاعنا. ففنجان القهوه ستاندرد مفيش حد مصري ما يعرفش فنجان القهوه. البلغم اللي بتجيبه ده حاجه ديسجاستنج 5 دقايق بس. طبعا احنا هنتكلم في حاجات لطيفه بعدين. كميته تملى فنجان قهوه في اليوم طول اليوم ولا لا؟ ليه؟ كل سؤال بنساله على فكره لازم تبقى عارفين السيجنفكنس بتاعه وايه اللي ما نسالوش ويبقى ملوش لازمه يبقى في صدر. الاماونت اوف سبيوتم يفرق فيه. اخر السنه الجايه سنه ثابته في برضه شابتر كده اسمه سابيوتيف لونج ديزيز. السابيوتيف لونج ديزيز دي انا بشخصها ان العيان بيجيب لارج اماونت اوف سبيوتم فور ديوريشن محدده. يبقى لازم ابقى عارف العيان بيجيب سبيوتم قد ايه. طب ده اول سؤال قد ايه؟ تاني سؤال لونه كويس قوي عشان لونه هيفرق معايا في الايتيولوجي. اهم من لونه كونسيستنسي. طب انا هديكم 2 اكزامبلز وقولوا لي كل اكزامبل منهم ده بسبب ايه. انا بكح وبجيب بلغم كتير قوي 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 وعامل زي الجوي الصابون. ده كتير مش قوي قوي كتير زي ما الجوي الصابون. اكسلنت ده لونج كونجيشن ده بتسبب هارت فيلير ولونج كونجيشن. لا انا بكح جامد قوي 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 وبعد ما بكح كتير جدا بطلع حته بلغم صغيره عامله زي 10 سم. ده برونكيال ازمه. ده الاتاك بتاع البرونكيال ازمه بتيجي للعيان بالليل لان عنده اوبستراكشن يفضل يكح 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 لغايه ما يطلع حاجه بيسموها ميوكس بيلت. طيب الاكزامبل الثاني لا انا بكح عادي يعني وبجيب بلغم. لا البلغم الكحه والبلغم العادي بتوع السجاير بتوع الصبح. خلوا بالكم من الموضوع ده وانتوا بتكلموا بيشنت. انتوا اول مره هتكلموا بيشنت
duration is a normal finding. ما يقولكش ده بيكح ولا بيتبلغم، فانتوا you have to ask. ولا حتى كحة السجاير بتاعت الصبح يقول لك لا بكح كحة السجاير. عشان ان دي حاجة فيسيولوجيكال. انا بكح واجيب بلغم كميته مش كتيرة بس بيبقى اخضر وريحته وحشة قوي. انفكشن بالظبط. يبقى انا اعرف الكاركتر بتاعت والاماونت بتاعت الساتوريشن والاوردر والكولر، دول يقدروا يخلوني ابقى حاطط لنفسي بروفيشنال دايجنوستس العيان ده سبب الكاف بتاعه ايه، او ما اقدر ادور على حاجات معينه في الاكزامينيشن واعرف اطلب له ايه في الانفستيجيشن. لايك onset course of duration. في الانست بس مهم قوي برضه تعرفوا عشان نقسم لاكيوت كاف وكرونيك كاف. ايه الخط الفاصل بين الاثنين؟ 3 to 4 weeks. يبقى less than 3 to 4 weeks is acute cough, more than 3 to 4 weeks is chronic cough. مالناش دعوه بالسبب اكيد، صعب هناخدها السنه الجايه. اوكي؟ زي ما حضراتكم قلتوا الريليشن او يعني الكاف دي ريليتد تو ايه؟ لو العيان بيقول لي انا بكح في تمثيل المواسم بس، يعني دخول الربيع ودخول الخريف. الرجي بالظبط، او برونكيال ازمه. البرونكيال ازمه ممكن على فكره تجيب كاف او ويزز او ديسني او كده. مش شرط ويزز بس. يعني برضه العيان اللي بيكح لما بيبقى اكسبوزد لحاجات معينه او في سيزونز معينه ده ممكن يكون برونكيال ازمه. يبقى اول حاجه سيزونال فاريشن. تاني حاجه بوستشوال فاريشن. تفرق معايا في ايه البوستشوال فاريشن؟ congestion excellent. لو العيان قال لي بيجيلي دراي كاف بلاين فلات الايرلي ساين بتاعت الاورثوبي. طب تفرق في حاجه ثانيه؟ مش محتاج حد يقول لي لا تشات ديزيز. العيان بيكح في بوزيشنز معينه اللي بتخلي الدرينج اكتر جوه العيان بيكح. يبقى مهم قوي. طب قولوا عايزين تكتبوا قولوا لكم ايه؟ سيزونال ده بتاع برونكيال او يعني الالرجي وات برونكيال ازمه او اذروايز ممكن تكون الرجي راينايتس، ممكن تكون اني تايب اوف الرجي. يبقى اول حاجه السيزونال. ثاني حاجه قلنا البوستشر، الريليشن تو بوستشر. لو العيان عنده دراي كاف بتجيله اونلاين فلات وبتحسن لما يقعد زي الاورثوبيك ستاف بس اساين اوف لانج كونجشن من ليفت سايد الهارت. on the other hand لو العيان بيكح اما ينام على جنب، يعني لما ينام على اليمين بس يكح او ينام على الناحيه الشمال بس يكح، يبقى دي lateral lung disease. اوكي؟ طيب سالنا عن onset course duration وعرفنا دي acute ولا chronic cough، وعرفنا دي dry ولا productive cough، وعرفنا هي related لايه؟ الاسوسيشن هنشوفها بعد شويه. طبعا السموكينج مهم قوي قوي، لازم اسال العيان بيدخن ولا لا، ولو بيدخن كام سيجاره في اليوم ولمده قد ايه عشان احسب السموكينج. طب لو العيانه واحده ست بقى انت مستقبلي الكالتشر بتاعتنا جينا في الاصل العيان اللي هي فلاحه جايه من الابيات وانت بقى بتشربي سجاير طبعا تفتكروا الريسبونس بتاعنا هيبقى عامل ايه؟ بالظبط. خلوا بالكم لازم تبقوا عندكم سياسه، يعني المؤمن كيس فضل. يعني ايه؟ يعني لازم الواحد يعرف يكسب قدامه ازاي وهو بيتكلم، خصوصا ان انت لو عملت سايكولوجيكال بارير بينك وبين العيان من الاول مش هتقدر تكمل الهيستوري، فبالتالي مش هتعرف تكزامن، مش هتعرف تدايجنوز. اولا هتسقط في الامتحان وما ينفعش تاخد دكتور بعد كده، فهي مشكله مستمره. فلازم الواحد يرحم. في كالتشرز كتيره في مصر ما زالت بتعتقد ان السموكينج بالنسبه للستات انسان. انا عارفه ان بقى في بنات كتير سموكينج دلوقتي، بس يوجوالي كتير من العيانين بتوعنا اللي بيقولوا في الاصل العيني بيعتقدوا ان دي حاجه دينه جدا انك تساليها مش فاكره. فمحدش فينا يحب ان حد يوجه له اهانه، هياخد منه موقف على طول. فاسال طيب جوزك بيشرب سجاير او في حد في البيت بيدخن وحسب الريسبونس. في واحده تقول لك اه انا بشرب معايا، خلاص يبقى مالناش دعوه. في واحده ثانيه تقول لك لا طبعا انا ما بشربش سجاير. حد الله يا دكتوره. الريسبونس مختلفه جدا من شخص لشخص. according to the response. في السؤال اللي بعد كده تقبلت الموضوع بس انت يعني عمرك ما جربتي ولا مره بهزار بقى كده؟ قالت اه خلاص. قالت لا خلاص. ما تقولش لا على السجاير، اقول لها طب بتشربي شيشه؟ اوكي؟ يعني خليكوا انتليجنت شويه في التعامل مع العيان. يبقى سموكينج اتفقنا هنسال عليه خلاص؟ والاكسبوجرز اتفقنا عليه خلاص، واتفقنا ان الاكسبوجر يا اما اوكيوبيشنال يا اما ريزيدنشال. اوكي؟ ما تنسوش. مش بنحسب لا، انا عارف انا اللي باك اوف ماي مايند ان ده حاجه اسمها نيجاتيف سموكينج، هي عندها سام هازارds اوف اكسبوجر كتير بس مش باكت في سبيشال هابتس. يعني مش باكت في سبيشال هابتس ان هير هازبند سموكينج،
special habits ده is the patient special habits. انما ممكن لو الدكتور سالني في الامتحان اقول له بس هي exposed to smoking عشان عندها في البيت كذا وكذا بيدخن. او انا ببقى انا الدكتور اللي بعالج العيان احط في بالي ان ممكن يبقى عندها مثلا congenital carcinoma لان هي بتتعرض للسموكينج زيها زي السموكر بالظبط. بس ما تبقاش في الشيء. اوكي؟ واخر حاجه drugs اتفقنا ان مهم قوي ان انا اسال لو العيان بياخد ايس انهبيتورز عشان ممكن تكون هي دي الكوز والريسك. احنا فوتنا نمبر 5 اللي هي الاسوسيشن. ايه الاسوسيشنز اللي ممكن تهمنا وانا بسال in my approach to a patient with heart؟ هم دول الميزز. يهمني الميزز فين؟ غير البرونكي الازمه اللي انتم طبعا كلكم عارفين ان البرونكي الازمه ممكن يهمنا فين؟ يعني بس الكونجكشن ممكن يعمل ميزز. مهم قوي لو العيان قال لي انه عنده ميزز اساله لوكالايز ولا جنرالايز، لان لوكالايز ميزز دي معناها فارم ان هي بتسبب سبيشالي في الاطفال او في الكبار ممكن تبقى اندو برونكيال تيومر، فتبقى لوكالايز الحته اللي فيها التيومر بس هي اللي فيها ميزز لان هي دي الاوبستراكتد بقيه الجسم ما فيهوش حاجه. يبقى الميزز ده مثلا جنرالايز ولا لوكالايز، كونتينيوس ولا انترميتنت، والميليشنز بتاعتها بقى اللي قلناها قبل كده لما بيشوفوا حاجه معينه في سيزون معين عشان اعرف هي حاجه الرجيك ولا اوبستراكشن. ميزز هو العيان يا اما اقول لك سيبلي بيزيق يا اما اقول لك عامله كده مزيكا. الحته دي يا دكتور كل ما اخد نفس او اسمع فيها ميزز. لو لوكالايز العيان بيقول لوكالايز بتبقى واضحه. الحته دي بس انا حاسس بصوت في الحته دي كل ما اخد نفس. طب وبقيت سيدك لا بقيت ريفيوجن لو هو عارف معلش خلاص. لو لوكالايز يبقى فارن بادي او اندو برونكيال تيومر، حاجه انسايد ذا برونكس وعندها اوبستراكشن. جنرالايز بقى اريتيشن، برونكيال ازمه، كونجكشن، انفكشن، كل الحاجات الثانيه. الفيفر طبعا جدا جدا ان انا اسال العيان عليها لانها هتسبيفاي ايه؟ انفكشن وايه تاني؟ ممكن مش المالجنس يبقى فيها لو جريد فيفر فوجود وايه تاني؟ عارفين حاجه اسمها اوتو اميون ديزيزز زي سيستميك لوبس والروماتويد ارثرايتس دول اسمهم كونكتيف تيشو ديزيز او اوتو اميون ديزيزز ده فيها لو جريد فيفر وبيبقى عندهم تشست انفستيشنز. يعني اتس فيري كومن ان عيان روماتويد ارثرايتس يبقى عندها انفستيشن لونج ديزيز. فالفيفر از فيري امبورتنت اسوسيشن وذ الكف. اتفقنا خلاص على البوست ديسشارج. طب ايه الجيرفا؟ ايه علاقه بالكف؟ One of the most common causes of dry cough. ونرجع تاني زي العيان بتاع الاكسجين وزي العيان بتاع البوست ديسشارج وده اكتر بقى ان ده مهما خد كف سيداتيفز هو مش هتوقف له الكحه امال ده يخف ازاي؟ اديله بروتون بامب انهبيتور او اديله اتش 2 بلوكر. نرجع تاني الدكتور الشاطر اللي اداله كورس بروتون بامب انهبيتور واداله الكحه ده اداني دواء بتاع المعده وادى الكحه. ده دكتور شاطر جدا حتى ما ادانيش دواء الكحه. الالجوريثم المعقد ده بيختصر طول المحاضره how to approach a patient with cough according to onset على قد كورس والديوريشن عشان نشوف هي acute cough ولا chronic cough وكل واحده تكون معمول لها ايه. مش هنقعد نحكي نفس الكلام تاني. ما ينفعش ولا كده. هو بيفكر. بصي هقول لك على حاجه مش هتطلع واضحه كده. او استني ما نخلص بقى نسوي من على طب احنا عارفين ان الكارت حاجه حلوه والكارت ده بجد بتحسسك والحمد لله ان احنا عندنا كارت وكده. طب خلاص احنا العيان يجي يشتكي وانا عنده ايه مسكه الكارت بتاعته عشان تبقى بروتكتيف. هل في كومبليكيشنز في الكارت؟ ديفينتلي في كومبليكيشنز في الكارت. ايه الموست كومن كومبليكيشنز؟ كلكم كده من الشتاء يجي ان شاء الله تبتدوا تكحوا. ايه اكتر حاجه بتضايقكم في الكحه؟ بين تشست بين وابدومينال بين لان ده اكسموشن للمصل. مش احنا لسه متفقين وحاطين مع بعض الميكانيزم بتاع الكف ان احنا نستخدم فيه الابدومينال ماسلز ونستخدم الانتركوستالز فبيحصل سترين للمصل. يبقى اول حاجه البين والاكسموشن. ايه فراكشرز؟ ايه علاقه الكف بالفراكشر؟ بما ان احنا علينا سنين في سنه 5 سي او بي دي
العيانين اللي عندهم chronic obstructive pulmonary disease بيبقى عندهم osteoporosis لاسباب عديده مالناش دعوه بيها ستيتس. فالريبس بتاعتهم بتبقى شويه ويك. ممكن من السبيل كف احنا متفقين البريشر في الكف بتزيد جوه لدرجه 1200 ملم mercury. This is very high pressure. الهاي بريشر ده ممكن يعمل فراكشر. فالكف ممكن تعمل فراكشر. او اي عيان عنده osteoporosis عنده فيتامين دي deficiency post menopausal osteoporosis لازم البونز تبقى ويك. انما النورمال بونز بتاعتنا الكف مش هتعمل لها فراكشر. اوكي؟ حاجات تانية كتير اهمها على الاطلاق اخر حاجتين الهيرنيا والكولابس. الكولابس ده هو اليوترال كولابس في الميلز والهيرنيا بتيجي في الميلز والفيميلز. ايه اهميتهم؟ اهميتهم ان دول هما والكف بيبقوا فيش ستيرن. العيان بيكح يجيله هيرنيا يروح يعمل العمليه يكح بعد العمليه ترجع هيرنيا تاني ونفضل بنلف في الفيش ستيرن. فايتس فيري امبورتنت ان انا اسال العيان على الهيرنيا واسال على اليوترال كولابس. وإتس فيري امبورتنت اللي فينا هيشتغل جراحه او يشتغل نسا لو العيان عنده كف ابعته لدكتور الباطنه يعالج الكف الاول قبل ما اعمل له العمليه والا العيان هيحصل له ريكارنس. والريكارنس حرام عشان العيان وحشه في حقي ان انا بعد ما عملت العمليه رجعت العيان مش هيفهم ان عشان هو بيروح حاجه عشان انا جراح خيبان وما عرفتش اعمل العمليه كويس. طب ايه الاي كومبليكيشنز اوف كف؟ لا من غير ما يعمل عمليه انا هو بروح دلوقتي وانا ما عنديش عمليه خالص. في مانيفستيشنز مهمه قوي واحنا الاسبوع ده بناخد الجنرال اكزامينشن المفروض وانا بعمل الجنرال اكزامينشن في عيان بس لو بيشتكي من كرونيك كف لازم ادور عليه. اول حاجه اسمها بافنس اوف ذا ايلتس. الكرونيك كف بتعمل يعني تبقى مورمه شويه بافنس اوف ذا ايلتس. بعد كده حاجات جوه الاي نفسها حاجه اسمها كيموزيس اوف كونجكتيفا. كنتوا في الرمض السنه اللي فاتت صح؟ ليه اتش ام او اس اي اس اللي هو انتيما اوف ذا كونجكتيفا. وممكن يبقى فيه انجكشن كونجكتيفال انجكشن. وممكن توصل ان العيان يبقى عنده سبكونجكتيفال هامج. طبعا انتوا عارفين ان دي حاجه مش سيريس خالص بس بالنسبه للعيان اتس فيري الارمنج انه يلاقي انه عنده دم في عينيه. ان هو مش فاهم ان دي حاجه في الكونجكتيفا متخيل ان هو بينزل جوه عينيه وان هو مش هيشوف عينيه. فاتس فيري الارمنج. الحاجات دي لازم ادور عليها في الجنرال اكزامينشن. اوكي؟ تريتمنت اوف كف سينكوب يزيد الانترافيرسال بريشر زي ما اتفقنا في الميكانيزم اوف كف فبيأثر على الفينس ريكيرف فبيقلل الاماونت اوف بلاد اللي واصله للبرين يعمل زي ترانزيت سكيميك اتاك فممكن العيان يجيله سينكوب. اتس نوت كومن بس it can happen. هنعالج الكحه ولا لا؟ انا الدكتور الشاطر بقى وانا اللي هعالج العيان. قبل السبب لما اي حد فيكم بيجيله كحه مامته اللي مش دكتوره بتقول له يعمل ايه عشان الكحه تروح؟ ماما في البيت بتقول لنا عندك كحه بتقول لك اعملي ايه؟ صح؟ بيد ريست واكسسيف سبيشالي فيتامينز هو ده علاج الكحه عشان تعرفوا قد ايه ماما شاطره. هو ده بالظبط علاج الكحه اللي في الكتاب. مش للدرجه دي ده للانجايتس مش للكحه. يبقى بيد ريست واكسسيف فلويد ليه بناخد اكسسيف فلويد انتيك عشان نوقف الكحه؟ ايه علاقه الفلويد انتيك بالكحه؟ تعمل ديكونفكشن اوف الفيروس. ده بس سيمبتوماتيك از اكسسيف فلويد لان انا بكح ليه؟ عشان اطلع السبيوتم اللي لازم جوه التريكيو برانكيال تري عشان بروتكت ماي لانجز. فطول ما هو فيري فيسنت بعمل فورس للكافينج عشان اعرف اطلعه. انما لما اخد فلويدز كتيره قوي واعمل ديكونفكشن هيبقى تفكير واسهل. مش محتاج اكح جامد قوي عشان اطلعه فبالتالي الكحه بتاعتي تبقى اهدى. ده الجنرال ميجرز. سبيسيفيك ميجرز زي ما الدكتوره قالت ان احنا تريتمنت اوف ذا كوز. العيان بياخد ايس انهبيتورز اوقفها. العيان عنده بوزيتيف ديسشارج على ستانفايز. العيان عنده نمونيا اديله انتيبيوتكس. عنده ريفلكس اديله بروتون بامب انهبيتور. تريتمنت اوف ذا كوز اللي هو سبيسيفيك. اخر حاجتين بقى دول هو ده السؤال الشهير اللي العيان يسالك. هتكتب لي انت دواء كحه يا دكتور مهدئ للكحه مهدئ للسعال ولا طارد للبلغم؟ مهدئ للسعال ده اللي هو انتي ناسك مكتوب كده على ازازه الدواء. انتي ناسك هو مهدئ للسعال. اكسبكتورنت مالناش علاقه بتشتغل ازاي احنا بنتكلم جنرالي هنعمل ايه؟ لان احنا لسه بنقول المخصص في 10 دقايق ما يجيبوش بسرعه حسب نوع الكحه. طيب اي نوع كحه
دراي كاف اخليها تفضل ستاجنت غير سكندري بكتيريا انفكشن وادوبه نمونيا؟ هو عنده دراي كاف انا هديله كح الصبح لو الكحه مش مأثره على الباترن اوف هيز لايف ستايل، يعني قادر يروح شغله وقادر يشوف اللي وراه، واديله بالليل بس عشان اريحه من الكحه بالليل ويعرف ينام. بس طول النهار اسيب له البروتكتيف ميكانيزم عشان لو في اي سيتويشن يعرف يطلعها. طب امال امتى اديله اكسبكتورنت؟ لو العيان عنده برودكتيف كاف زي ما قلت ذا بيست اكسبكتورنت از فلويد انتيك. مهما اديت ادويه اكسبكتورنت للعيان هو مش بياخد اكسسيف فلويد ومش هتجيب نتيجه. طب ينفع ادي اكسبكتورنت بالليل قبل ما ينام؟ مهم قوي ان انا اخلي بالي من كده ان انا بكتب للعيان اكسبكتورنت الصبح عشان يكح ويطلع البرد طول النهار، والانتي باسنت اديله بالليل. انما لو اديته اكسبكتورنت بالليل هيفضل يكح طول الليل ويدعي عليا، كل ما يكح يدعي عليا. ممكن كده ممكن يكون عنده دراي كاف مجرد برونكايتس كونستيبيشن، وممكن الكاف لسه بيقعد انسبكشنز جوه هو مش عارف يطلعها. لما بعمل اكزامينشن بعرف، لان لو عنده سبيشنز انا بلاقي فايندنجز في الاكزامينشن. احنا بنتكلم على مستوى الهيستوري مش على مستوى الاكزامينشن. لو الكحه مضايقاه قوي ممكن اديله مره واحده الصبح، المفروض اساسا بياخد بريك اورز. انا ممكن اديله الصبح وبالليل بس ان انا ما امنعش الكاف خالص، اخليه برضه يعني يطلع الاكسبكتوريشن بس ما بقاش كومبليت شاتنج داون للكاف. وفهم العيان اهم حاجه يا جماعه في العلاقه الناجحه بين الدكتور والعيان ان انا افهم العيان. يعني ايه؟ انا ممكن اديك دواء يوقف لك الكحه بس الكحه فيه احنا عايزين نطلع البلغم من جوه الصدر عشان ما يحصلكش انفكشن. هو هيتقبل الكحه وهيتقبل الدراجز الزياده. حاجات مهمه قوي لازم افهمها للعيان. لو عيان عنده ايرون ديفيشنسي ممكن اديله حديد، لازم اقول له خلي بالك الحديد هيعمل لك دارك كولر ستونز، عشان العيان لما يبتدي يجيله دارك كولر ستونز هيفتكر ان عنده جي اي تي جديد. اولا هيوقف الحديد، ثانيا هيبانك وهيروح للدكتور اللي بعده يقول له انا عندي مدينه، مش هيقول له ضغط حديد، ممكن يعمل اكتر من دوز كمان وهو ما عندوش حاجه خالص. فلازم الكومن سايد افكتس اقولها للبيشنت بتاعي عشان يبقى انتسبيتنج مش بانك لما يجيله السايد افكت. فاقعد اشرح للعيان التريتمنت بلان. والله لا انا العيانه بقول لك لا انا كحه مضايقاني ما يفرقش معايا فيتامينز في ايدك تدي اساس خلاص تشويس. من حق العيان بالمناسبه انه يختار. انا مش واثقه على العيان، انا بقول له المعلومات وهو من حقه يشترك معايا في وضع خطه العيان. انا مش بديله اوردرز وهو لازم يسمع كلامي. هو حر في نفسه ياخد الديسيجنز اللي هو عايزها، انا بديله الانفورميشن اللي تسمح له انه يشتغل في الخطه. عشان اللي فيه كويس يشتغل في بلد محترمه وقيمه حقوق الانسان وكده يبقى فاهم ان العيان من حقه ياخد ديسيجن. خلصنا الكف. اعتقد وقفنا بقى شويه بحر بقى وهواء وكده. هيموبتس خلاص على طول كاش كده. definition of هيموبتس بديهي. هيموبتس is coughing of blood. طب يعني ايه coughing of blood؟ يعني عايز اسمك يقول ان انت كوبايه دم عشان اقول ان ده هيموبتس ولا في انواع من الهيموبتس؟ يعني الهيموبتس ده تبدا من blood tinge او blood streak، coughing of few drops of blood، coughing of large amount of blood، coughing of dark filtered blood، coughing of blood clots. كل دول يندرجوا تحت الامبريلا اوف هيموبتس. اوكي؟ معلومه مهمه بالنسبه لكم لما تاخدوا الهيستوري من العيانين، الكاف سيمتوم الناس مش بتتضايق منه قوي لو مش كتير قوي، بمعنى انك لما تيجي تاخد هيستوري من عيان عنده كاف عاده هتلاقيه عنده كاف بقى كتير قوي. سنتين 3 10 15 عيان يقعد بقاله 20 سنه بيكح. الهيموبتس ده بيبقى راجل. اي حد فينا هيكح دم هيجي على مش هيقدر يستنى لانه هيعتقد ان دي ستايل. خصوصا ان الافلام العربي القديمه كانت دايما بتروج لفكره القدر الكماليه، يعني اللي بيكح دم دي خلاص دي عندها تي بي عندها بروكوجينيك ومش هيعدي عليها ربيع لما تكون ماتت. فالناس كلها اورينتد قوي بالارضيه دي، من كافر البلاد therefore are dying. خلي بالنا برضه ما اجي اسال لسه متفقين على المدرسه بتاعت سموك، ما اجي اسال هيستوري عن هيموبتس. هو العيان اتفقنا ان الكاردينال سيمبتومز لو العيان ما قالناش انا بسال عليه هسال عن هيموبتس ازاي؟ وانت يا حاج بقى كحت دم قبل كده؟ بعد الشر عني يا دكتوره انت ليه بتقولي كده؟ عمر البلغم جه علق دم يعني؟ عمرك حجزت مصحه صدر
دواء كده حد من عيلتك جاله؟ لا. قعدت تاخد دواء لمده 6 شهور، خدت دواء بيغير لون البول، حجزت مصحة صدر قبل كده فتره طويله، كان في حكم خطوه في الاعصاب. indirect questions تعرفني انا اللي معايا عنده تي بي او عنده هيماتوسيس من غير ما ابقى انسبكت. طبعا البلاد سورس بتاعه اي حته من اول النوز والماوث لغايه الالفيولاي، كل دول اسمهم هيماتوسيس. التو هيماتوسيس اللي بيبتدي السورس بتاعه من تحت الفوكال كورتس، اللي فوق الفوكال كورتس ده اسمه فولس هيماتوسيس. ازاي ايه؟ النوز بوست نيزل انا بطلع على البلاد، يعني انا لو بليدنج في ماي نوز زي بوست نيزل ديسشارج بينزل على الثروت واجي اروح يطلع مع الصوت، نفس الايديا بتاعت البوست نيزل ديسشارج. مهم افرق التو من الفولس هيماتوسيس، مهم جدا افرق التو من الفولس هيماتوسيس. هل اقدر افرقهم كلينيكالي؟ لا، لازم اعمل رينجسكوب في الاي ام تي، لان انا هعرف ازاي البليدنج فوق الفوكال كورد او تحت الفوكال كورد بالكلينيك، ما اقدرش اعرف الاكزامينشن ولا لازم هم يعملوا رينجسكوب. بس في حاجه واحده من الفولس هيماتوسيس اقدر افرقها، بتبدو غريبه جدا جدا للطلبه، اللي هي الهيماتوسيس والهيماتوسيس. زمان لما كنا طلبه كان الاساتذه يقولوا لنا كده الكلام مش فاهم هو ايه علاقه الهيماتوسيس ده واحد بيكح واحد بيرجع، قصتين مختلفين جدا. لما تبتدوا تشوفوا العيانين فعلا وتنزلوا الاستقبال، العيان يقول لك انا طلع من بوقي يعني كحيت ولا رجعت مش عارف مش فاهم. طبعا مش كل العيانين، انما there is a sector of patients he cannot really understand ده vomiting ولا ده coughing، وانا لازم اعرف ان ده هيمشيني الفكره في الهيستوري في الاكزامينشن انفستيجيشن، ده جي اي كيو ابدومن وليفر وده تشست، لازم اعرف الفرق غير كحيت ولا رجعت، لان قلنا احيانا ما بيعرفوش الكالر ممكن، بس الاثنين ممكن يبقوا فريش والاثنين ممكن يبقوا دارك، الكالر مش هيفرق والاماونت مش هيفرق. لا انا بقول كلينيكال ولا بسال العيان صح، اللي معاه فول بارتكلز يبقى ده هيباتانسيس، اللي معاه سكيوتم يبقى الهيماتوسيس بديهي، اللي عنده تشست سيمبتومز قبل كده ده انا بقالي شهرين بكح، ده انا عنده تشست سيمبتومز ابقى ميال اكتر لده هيماتوسيس. اللي عنده ليفر سيمبتومز وعنده جاندس وعنده لور ليميتي وعنده اسايتس والدكتور ده انا عملت تحليل وانا في السعوديه وقالوا لي عندك فيروس سي، هيبقى ده هيماتوسيس. وفي الاخر ممكن ما نقدرش نوصل لديلينيشن ونضطر نعمل انفستيجيشن عشان نعرف. It's not common but it can happen in العيان ما يبقاش عنده. خلوا بالكم الميدينا usually follows the mechanism، بس لو العيان عنده هيماتوسيس and he swallowed the blood ممكن برضه يجيله. ف it's not 100% diagnostic للهيماتوسيس. الهيماتوسيس ده بقى معلومين لان هو الهيماتوسيس ده blood inside the stomach. لازم ينزل على الجي اي سي ولازم يبقى معاه. مفيش هيماتوسيس. لو العيان قال ما عنديش كتير يبقى هو ما خدش بالي. انما لازم يبقى معاه. ايه اسباب الهيماتوسيس؟ كل الاسباب اللي انتوا شايفينها دي ممكن تعمل هيماتوسيس. يعني اي حاجه في التريكو برونكيال تري، من ابسط حاجه خالص البرونكايتس. كلنا لما بيجيلنا دور برد في الشتاء ممكن من كتر الكونجشن بتاع البرونكاي اما نروح نجيب بلاد ده حاجه فيري كومن، يعني اكيد كل حاجه فيها اتعرضنا مره قبل كده. فخلي بالكم الهيماتوسيس الرينج بتاعه جامد قوي، من حاجه فيري مايلد ملهاش اي اهميه زي البرونكايتس لحاجه فيري ميجر زي البرونكوجينيك كارسينوما او البلمونري امبوليزم اللي هي حاجه لايف ثريتنينج، ممكن عادي يموت لو انا ما عرفتش اشخصه. فالهيماتوسيس من الحاجات الخادعه جدا، لازم الواحد ياخد هيستوري كويس قوي من العيان عشان دايما ياخد المقوله بتاعت سيف ذان سوري. افكر دايما في الحاجات اللي مور لايف ثريتنينج، اللي مور ديفيكلت، اللي مور هازاردس للبيشنت، بدل ما اشخصه ولا برونكايتس ولا اروح ادخله ويطلع برونكايتس واطلع غلطان احسن ما انا اقفل عليه. يعني دايما باتر سيف ذان سوري. ممكن يبقى برايمري فاسكولار سورس زي ما قلنا بالمرة امبوليزم. فالمرة امبوليزم افكر فيها حاجتين، ما العيان يقول لي ان قبل الهيماتوسيس كان عنده تشست بين، فلويدك تشست بين وديسنيا، وقبلها كان عنده دي بي تي. يعني مثلا العيانه كانت لسه والده وواقفه في السرير وعندها دي بي تي، عامل اورثوبيديك اوبريشن وعنده دي بي تي. طبعا البلمونري امبوليزم ممكن يجي من غير دي بي تي، بس دي usually الكومن برزنتيشن اللي بيبقى preceded by دي بي تي. الحاجات بقى تانية زي رابتشر بالمونري انيوريزم، زي فاسكولايتس، حاجات اوتو اميون، وزي ما اتفقنا اي ليست كوزز لازم نحط فيها
ازاي بقى هجيب هيموبتسيس؟ معقول انا هدي دواء للعيان اخليه يجيله هيموبتسيس؟ انا لو اديله دواء يعمل له شويه bleeding tendency زي ايه؟ انتي كواجولانتس، عشان دلوقتي بقى في نيو انتي كواجولانتس ما بقاش كله وارفرين بس، والانتي بليتلتس. لو العيان بياخد اسبرين علشان عنده اسكيميك هارت ديزيز ممكن يجيله هيموبتسيس. يبقى لازم دايما نفتكر الايتوجينيك دراجز الحاجات اللي بتعمل ايه. طبعا at the same time لو العيان عنده medical disorder بتخليه عنده bleeding tendency. يعني مثلا عنده liver cell failure وكاكيلوباثي، عنده bleeding tendency، عنده هيموفيليا، عنده بيربرا، عنده اي bleeding disorder. اوكي؟ طب ايه الابروتش بتاعها؟ بتشتكي من ايه حاجه؟ متوحده. اماونت. الاماونت في الهيموبتسيس بتبقى شويه اصعب لان انا كحيت دم في المنزيل. نقطه الدم كل المنزيل شكله مليان دم، فما اقدرش اقول انا كحيت كتير ولا قليل. طب لو العيان جاي بيقول لي انا جات لي نفس الاتاك دي من اسبوعين، هل اقدر استفيد معلومه من الاتاك اللي فاتت تقول لي المره دي الموت استفيد ولا لا؟ اكسترا. هحتاج ايه عشان الهيموبتسيس يقف؟ لو قال لك ده انا كحيت دم وكنت تعبان جدا ودخلوني دخلوني المستشفى وقالوا لي دم، يبقى ده كان سبيل محتاجه هيموبتسيس. لا ده الدكتور كشف عليا وعمل لي اشعه وقال لي انت عندك برد وروحت وبقيت كويس بس جت حاجه تاني دلوقتي. لو هو مش قادر يحدد الاماونت. اوكي؟ يبقى اول حاجه الاماونت طبعا اونس كورس ديوريشن، بعد كده الاماونت والكاركتر زي ما اتفقنا بلاد ستريم، بلاد تنج، معانا انفكتد كنت بقول ان ده من التشست انفكشن وسبيد كونجكشن، بريسيدد باي بلوريتك تشست بين وديسني زي ما اتفقنا عشان خاطر في البريكوليس. طب لو معاه اسوشيتد ميديكال ديسوردر، ايه الحاجات بقى اللي انا مكتوبه دي؟ سيستميك لوبس، ريثماتوزس، ده اوتوميون ديسوردر، يحصل معاه حاجه اسمها انترابلمونري هيموريج. العيان يبقى يكح دم كميات، يكح كميه دم، وده عاده بيبقى فيك. لو العيان ما بقاش تريتد immediately usually can kill the person. vasculitis, a lot of types of vasculitis ممكن العيان يجي present بالهيموبتسيس. طبعا malignancy، bronchogenic carcinoma، وزي ما اتفقنا اي bleeding disorder. ونرجع تاني نأكد لازم نسأل على الدراجز، العيان ما بياخدش انتي كواجولانت وما بياخدش انتي بليتلتس. نفس الدياجرام المعقد بتاع الجراف ده بقى بتاع الهيموبتسيس، هاو تو ابروتش ا بيشنت بالهيموبتسيس، ان هو نفس الكلام اللي احنا قلناه برضه بس نزود عليه ايه الانفستيجيشن اللي بنعملها للعيان. لازم طبعا اعمل سي تي عشان اتاكد في انيميا ولا لا، اعمل تشست اكس راي، اعمل سبايرال سي تي، واكوردنجلي بقى لو انا شايف البروموليتيزم بعمل دوبلر للور ليمب وبعمل ستاديز على اللنج اسمها ventilation perfusion scan according to the course اللي انا بستفاد من العيان بعمل الانفستيجيشن. بلاد تنشت يعني تبقى صفر، بلاد تنشت يعني العين يقول لك في نقط دم، بلاد ستريكس يعني في شورت دم، مش فارقه خالص. غير ان احنا بنحاول نصعب الدنيا زي ما بنصعب التريتمنت اوف الهيموبتسيس. يبقى دي بقى تريتمنت اوف ذا كوز، لان هو انا هعرف سبب الهيموبتسيس ايه معانا؟ ايه اللي اهم؟ يعني انا جاي عيان بيشتكي لي هيموبتسيس، ايه اللي مهم قوي في العيان ده لازم اخلي بالي منه لان ده هيتاثر في قراري في العيان. طيب انا لازم اشوف الفايتال ساينز اوف ماي بيشنت. ايه الايرليست ساين اوف هيمودايناميك انستابيليتي؟ سواء العيان ده هيموبتسيس او اكتر في الهيماتيمسيس، يعني انا جاي عيان هيماتيمسيس وعايز اعرف هو فعلا نازل كتير قوي ابتدى يبقى انستيبل ولا لا. اول حاجه التكيكارديا والبوستشر تاكيكارديا، البوستشر تاكيكارديا والبوستشر تاكيكارديا. بعد كده الريستنج تاكيكارديا، يعني انا بقى عندله البلس الاقي تاكيكارديا. بعد كده بقى يديكيشن هاي تنشن. انا كدكتور شاطر القطه قبل ما يخش في الستيج بتاع الهايبوتنشن عشان كده نبقى اتاخرنا قوي. يبقى اهم حاجه بالنسبه لي اتاكد ان العيان فايتال ستيبل، ولو كان بيجي له ريكارنت اتاكس او هيموبتسيس اتاكد ان هو الريكارنت كلاس اوف بلاد ده مش عامل قوي. اوكي؟ وبعد كده سبيسيفيك تريتمنت، تريتمنت اوف ذا كوز، مفيش حاجه عامله زي لو عم بياخد دراجز بتعمل له بليدنج تندنسي او اوقف الدراجز. عنده بروكوجينيك كارسينوما اعمل لها تريتمنت، عنده انفكشن اديله انتي بايوتيك according to the course. Thank you very much. حد عنده اي اسئله؟ في حاجات بتبقى الاثنين وحاجات بتبقى بس انسيستنت، في حاجات بتبقى بس اكسبكتد. داخل الصبح بس لو هي اكسبكتد.